بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة هنبدأ معاكم شرح حاجة جديدة، ازاي لما يكون عندي سلك الدش مقطوع او حصل قطع في السلك، ازاي ان انا اقدر اوصلهم ببعض بدل من تغيير السلك او اقوم بتغيير السلك كله. فعندنا طريقتين ان شاء الله هنبدأ معاكم بيها هنشرحهم. طريقة ازاي ان احنا نوصل السلك عن طريق التجميع دوت ال او اللي احنا نوصل بالطريقه البلدي، وانا افضل الطريقه البلدي افضل لان عشان بتكون امتن وافضل. فان شاء الله هنشرح معاكم الطريقتين، بس قبل ما نشرح الفكره نتمنى ان انتم تشاركونا بالاشتراك في الفيديو وعمل لايك والضغط على علامه الجرس لمتابعه كل فيديوهاتنا القادمه ان شاء الله. نبدا معاكم. طيب احنا هنبدا دلوقتي الاول عشان نبدا نوصل السلك بالشكل دوت، نوصل سلكين بالشكل دوت. طبعا احنا سبق وذكرنا في فيديو سابق ان شاء الله هتلاقوه في الفيديوهات بتاعتنا على الصفحه بتاعتنا اللي ما شافوش، ازاي نركب الصاموله او نركب الاف كونكتور بالشكل دوت. فاللي مش فاكر او ما شافش او مش عارف الطريقه ممكن يرجع للفيديوهات بتاعتنا. فاول حاجه هنبداها اللي احنا ازاي نركب الصاموله بالشكل ده. نقطع السلك، نقطع طرفين السلك بس كده. عملنا الصامولتين بالشكل دوت، وصلنا القطع. بعد كده هنقوم نجيب ال هنجمع بيها السلك بالشكل دوت. وكده عندنا كده عالجنا مشكلة القطع افضل من تغيير السلك. دي الطريقة الاولى. طبعا في حاجة ممكن نعملها اللي احنا ممكن نحط دوت بشريط لحام، نلف عليه شريط اللحام كله عشان يديله متانة اكتر. طيب هنبدأ بشرح الطريقة التانية. ايه هي الطريقة التانية؟ وبكده شرحنا لحضراتكم ازاي لو في عندي قطع في السلك اقدر اوصلها بالطريقه اللي هو البلدي او الطريقه الغير مكلفه. والطريقه الثانيه اللي انا اقدر استخدمها باستخدام اف كونكتور وليها والاف والان واللي انا اوصلها بالشكل دوت. ودي الطريقه دي تصلح ودي الطريقه تصلح. ونتمنى الفيديو يكون نال اعجابكم. تابعونا في الفيديوهات القادمه ان شاء الله. وما تنسوش الضغط على علامه الاشتراك وعلامه اللايك والاعجاب لمتابعه فيديوهاتنا القادمه. والسلام عليكم.